حي على الصلاة. حي على السلام. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. Papa, mesti itu besar dan bangga. Papa, ये तो भाई है. Papa, ये तो भाई है. हाँ भाई. Hello भाई. अस्सलाम वालेकुम. सलाम करके सलाम करो. भाई. अस्सलाम वालेकुम. Assalamualaikum. हाँ हाथ मिलाइए. चलिए अल्लाह पापा हम इधर बैठेंगे. और एक चकमा पिंते मारिया.
चलो यहाँ तब आवाज नहीं आना चाहिए। Hey. टी-शर्ट सही करो। पापा तुम दूरी कहीं पे स्टाइल कर नीचे भागा था खड़े हो पापा पापा ये 2 भाई है और आप बदमाशी कर रहे हैं नहीं है पापा आप अलग किए हैं सही किए हैं हाँ नहीं सलाम किए हैं सब करेंगे हाथ में सबसे खड़े हो खड़े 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 अस्सलाम बोलिए किधर अस्सलाम वालेकुम बोलिए अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम अस्सलाम वालेकुम हाँ उधर अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम आ जाओ इधर अरे अस्सलाम नहीं बोलना लग कर रहा है ये अकेले रहते तो उधर करते हैं ना तेरे को ठेला है पापा पापा भाई तो जस्ट ये कुछ पानी दीजिए हाँ भाई उठे पानी पिएंगे पापा पंखा चल रहा है लेकिन मैं टोपियाँ क्यों पहनाती है अच्छी बात है पहनना चाहिए आप पानी पिए हैं हाँ पिए हैं बिल्कुल पिए हैं जाओ हम का जाओ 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 हम का जाओ अभी आना है नहीं हाँ
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض حولا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما الذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فالنجم إذا حوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. टोपी क्या की? اللهم صل على سيدنا سيدنا حبيبنا مولانا محمد وعلى وسلم صلى عليه الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام. حجنا ربنا بالسلام وادخلنا جنة دار السلام. تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدين وقنا عذاب الدارين وقنا عذاب الصراط وقنا عذاب الميزان. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حساب من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتكون من الظالمين. وكذلك فتنا بعضهم بعض ليقولوا هؤلاء من الله عليم بيننا وليس الله بعلم الشاكرين. إذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعد ذلك وأسلم إن الله غفور رحيم. وكذلك نفصل الآيات لتستبين سبيل المجرمين والذين يحيطون عبد الذين تدعون من دون الله ولا تتبعوا أهواءكم قد ضللتم إذا وما أنا من المهتدين. ولئن أنا بجد من ربي وكذبتم به ما تستعجل به لقضي الأمر بين الله وأهل الظالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولئن على بينة من ربك وكذبتم به ما تستعجل به الحكم إلا الله يقص الحكم وهو الفاسقين. قل لو أن ما تستعجل به لقضي الأمر بينهم لقضي الأمر بينهم وبين الله وأهل الظالمين. وينتهوا مفاتيح الغيب لا يعلم إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورق إلا يعلمها ولا حبة ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وهو الذي توفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم إليه ما كنتم تعملون. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليهم حفظا حتى إذا جاء أجل ما توفت رسلنا هم لا يفرطون. أما رسول الله مولاه الحق لا له الحكم وهو أسر الحاسبين. ومن ينجيك من ظلمات البر والبحر ثم تضر وخفيا لئن أنجانا من هذا لنكون من الشاكرين. وإلا ونجيكم منها من كل قلب ثم أنتم تشركون. ولو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم من تحت أرجلكم وأرجلكم صيام ويزيك بعضكم بعض بعض. وانظر كيف نصدق الآيات وننظر كيف نصدق الآيات ثم يصدقون. وكتب به قومكم ولا كل لست عليكم بوكيل لكل نبأ مستقر فسوف تعلمون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض حتى يخوضوا في آياتنا غيره فإما ينشئن الشيطان فلا تقل بعد ذكر مع القوم الظالمين. أما الذين يتقون من حسابهم شيء ولكن ذكر لعلهم يتقون. وذا الذين يتقون من والذين يتقون من دينهم لا حول ولا قوة إلا بالله الدنيا فذكر بها من كل ليس لهم يهد الله ولي ولا شفيع فإن تعدل كل هذه الله يغفر منها. أولئك الذين يبصرون ما كسبوا لهم سلام من عمهم وعذاب مما كانوا يكفرون. ولعنتهم يد الله ما لا ينفعون لا يأكلون ونرد ولا عقابنا بعد إذ هدانا الله والذي تابت الشيطان بالعهد هدان لو أصحاب يدعون للهداتنا فلئن الهدى هدى الله وأمنا لنسلم رب العالمين. وعناكم الصلاة والتقوى والذين تنشرون. وعناكم الصلاة والتقوى والذين تنشرون. هو الذي جعلهم وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قولوا الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير وإذ قال إبراهيم هذا لا تتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين فلما جن عليه الليل وقال هذا ربي فلما بلغ قال له رب العالمين فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي فلما بلغ قال لئن لم يهد ربي لأكونن من القوم الضالين فلما رأى الشمس بازغا قال هذا ربي هذا أكبر فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون إني وجهت وجهي الذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين فحاجه قومه قال تحاجون بالله وقد هدان ولا أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل بسلطانا فأجل فريقين أقبل منكم فحاجه قومه قال تحاجون بالله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون ولا أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل بسلطانا ما لم ينزل بسلطانا فأجل فريقين أقبل من إن كنتم تعلمون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم اجعلنا يا مجيد يا مجيد يا مجيد برحمتك يا ارحم الراحمين. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الذين امنوا ولم يلبسوا ايمانهم بظلم اولئك لهم الامن وهم مهتدون. وإذ اعطينا ابراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء ان ربك حكيم عليم ووهبنا له اسحاق ويعقوب وكلا هدينا ونوحا هدينا من قبل من ذرية داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وسليمان ويوسف وموسى وهارون وسليمان وكذلك نجزي المحسنين وذكر إجابة يحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل والنساء ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم ذلك هدى الله يهدي من يشاء ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون أولئك الذين آتيناهم الكتاب الحكمة والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوم ليسوا بها بكافرون أولئك الذين هدى الله بهداه فبهداه مهتدين قل لا أسألكم عليه أجرا إلا ذكر العالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وما قدر الله حق قدره اذ قالوا ما انزل الله لا بشر من شيء ولما انزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلون قراطيس تبدون وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا واباءكم الله ثم ذروا في خوض يلعبون فهذا كتاب انزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذروا من القرى ومن حولها والذين لا يؤمنون بالاخره يؤمنون به ولا صلاه يحافظون ومن نزل ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير
أخرج ممن افترى الله كذب ليضل الناس به إنما لا يدركون الظالمين هذا الذين في كل امرأة إنسان الذين يقولون الساعة تدرك ذلك فعسى الله أن يأتي بالفتح أو من يأتي فيصبر ما سر في أنفسهم نادمين ويقول الذين آمنوا هؤلاء الذين من الله عليهم من النار ليس الله بعالم الشاكرين وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام كتب ربكم أن النفس الرحمة لا يجمعن لا يوم القيامة لا مثل الذين خسروا أنفسهم لا يؤمنون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الله خالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ذلك الله وقعنا كلكم ذلك الإسماء وجعل لنا شكرا والشمس والقمر لتقدير الأرضين العزيز العليم هو الذي جعل لكم النجوم لتعبد بها في ظلمات البر والبحر أسفل سنادركم يعلمون وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة ومستقر ومستودع أسفل سنادركم يكفون وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرج بعد كل شيء فأخرج من القدر ليخرجوا منه حبا متراقبا ومن النخل من التلياك والنخل دانية جنات من أعناب والزيتون والرمان متشابه وغير متشابه وانظر إلى سبيل إذا أسمر إنا في ذلك لكم يؤمنون وجعلنا شركاء الجن وخلقوا من النبات بغير علم سبحانه وتعالى ما يصفون بديع السماوات والأرض لا يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وبكل شيء عليم الله أكبر. سمع الله لمن حمده الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه ولا كل شيء وكيل لا تدرك الأبصار ولا يدرك الأبصار باللطيف الخبير قد جاءكم بصائر من ربكم وما بغى الأبصار بنفسه ومن عمي فعليه وما على ذلك بحفيظ وكذلك نستضيف الآيات ليكون درسا لنبين لكم يعلمون اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو على المشركين ولو شاء الله ما أشركوا ما جعلنا لحفيظا وما أنت عليهم بوكيل ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير العلم كذلك تجد كل من أعمال ثم إلى ربهم مرجعهم فإنهم بما كانوا يعملون فأعرفوا الله جعل المال جعل ما آيات لا يؤمنون بها بل إنما الآيات عند الله وما أشركنا إذا جعل لا يؤمنون ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا بها أولئك مرجعون في طغيان يعمهون الله أكبر. سمع الله لمن حمده الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم اجعلنا برحمتك الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولو اننا نزلنا عليهم الملائكه وكلهم الموتى وعشرنا عليهم كل شيء كفر ما كان لله ان يشاء الله ولكن اكثر الجاهلين وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الانس والجن يوحي بعضهم الى بعض ولو شاء ربهم ما قالوا وذرهم ما يفترون فلتصغى الي عقيده الذين لا يؤمنون بالاخره وليرضوا وليكتبوا ما مختلفون أبغى حكمهم الذين أنزلوا الكتاب والسلام الذين آتينا الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونوا للممتلين فتمت كلمة ربك صدقا وعدلا على مبدل الكلمات وهو السميع العليم فإن تطيع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله يتبعون إلا الظن وإنهم لا يهتدون قل فلله نزل ذلك فلو شاء الله هديناكم أجمعين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وما لهم الا تاكلوا ما تذكروا اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم الا ما تدرسوا اليه ان كثير لا يدلون في ابائهم بغير علم ان ربك هو اعلم بالمهتدين وزن الزاهر الاسم باطلا ان الذين يكسبون الاسم سيؤتون ما كانوا يختلفون ولا تاكلوا ما لم يذكر اسم الله عليه انه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتم إنكم لمشركون ومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به الناس يكون مثله في ظلمات ليس بخارج منها كذلك زين المسلمين ما كانوا يعملون وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الانس والجن وكذلك جعلنا في كل قريه اقابل مجرمين هل ينكروا فيها ما ينكرون الا بانفسهم ما يشعرون فاذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما اوتي رسول الله اعلم حتى يجعل رسالته سيصيب الذين اجروا وسقالوا من الله فعذاب شديد ما كانوا يكذبون الله اكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ومن يرد الله ان يهديه يشرح صدره الاسلام ومن يريد ان يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كانما يصعد في السماء كذلك جعل الله رسالة لا يؤمنون وهذا صراط ربكم مستقيم قد تستلعت لكم يذكرون لهم دار السلام عند ربهم وفوق مما كانوا يعملون ويوم يشهد جميعا يا معشر الجن قد استكبرتم من الانس وقال اولياؤهم من الانس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا اجلنا الذي اجلت لنا قال الله المستوى خالدنا فيها إلا ما شاء الله إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم وكذلك نولي بعض الظالمين بعض ما كانوا يكسبون يا معشر الجن والإنس لم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياته وينزلون لكل قائم بمحضا قالوا شهدنا لا نفسهم وغرتنا أدرنا وشهدنا لا نفسهم أنهم كانوا كافرين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
ذلك أن لم يقل ربكم مهلك القرى بظلم وأهل وغافلون فلكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل ما يعملون وربك الغني ذو الرحمة إن يشاء يذهبكم ويستقيم بعد ما يشاء وما يشاء من يزدكم الآخرين إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني أعمل فسوف تعلمون ما تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون وجعل الله ما زرع من الحرث والأنعام نسبا فقالوا هذا لله بزعم هذا لشركائنا فما كان للشركاء فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم ليردوهم وليلبسوا الدين ولو شاء الله ما قال بدل ما يفترون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قالوا يا موسى إنا لن ندخلها فلما ذهبوا فيها فتقاعد ربنا فقال إنا هؤلاء قاعدون قالوا يا موسى إني سقيتك قال يا موسى إني سقيتك برسالة في غيرك لا فخذ ما آتيتك من الشاكرين واغفر لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا أرسلنا إليك قال إن عذابي وستر من يشاء من عذاب لكن أخذت لكل قلوبهم لعلهم يرجعون فلا يا أهل الكتاب لما تنزلون حقا لا تتقون حقا وأنتم تعلمون وقال تعالى من الذي أنزل الذين هم جهنم وقل لعلهم يرجعون فلا تؤمنوا إلا لمن تبيدين كل إن الهدى هدى الله أن يهدى أهل مسلم أو زيت من بحاجه من ربكم فإن البدن يؤتي من يؤتي الله من يشاء الله واسع عليه الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا فإن يكن ميتة فهم بشراكها سيأتيهم مسكنها وإنه حكم عليم وقالوا هذه الأنعام محرم عند الله تأمر إلا من نشاء بدعم وأنعام ونحرم الزهور وأنعام لا ذكر رسول الله الابتلاء ليس يزيد ما كانوا يفترون أخذ الذين قتلوا أولادهم بغير علم وحرموا ما رزقهم الله ابتلاء على الله أضلوا ما كانوا مهتدين وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات من نخل وزرع مختلف النخل والزيتون وأمار متشابه وغير متشابه ولو من ثمر إذا أثمر لا تحق يوم خطأ لا تتبع إنه لا يحب المسرفين ومن الأنعام حملته وفرشها كل ما رزق الله لا تتبعوا خطأ الشيطان إنه لكم عدو مبين طبعا يتساءل من تحت سنين من الجبال ولا يذكرين أحد ما من شيء ما استملت عليه حافل الحسين نبئوني به من إن كنتم صادقين ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين ولا يذكرين أحد ما من الحسين ما استملت عليه حافل الحسين أم كنتم شهداء إذ وسعكم الله بهذا أمر
أحسن ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين فلا ولا الذين حرمنا وقل لا تجد في معه يعني محرم طعاما يطعم الله يكون ميتة أو دما مسفورا أو لحما خنزيرا أو لحما خنزيرا مسكينا فإلا والذي غير الله من يضر غير فأولادنا فلا إثم إلا الله غفور رحيم الذين حرمنا كل شيء ذكر ومن البقر والحق لم حرم عليهم شهومهما إلا ما حملت ظهورهما من حوايا أو ما اختلط بهم ذلك جزيناهم وغيرنا إنا لصادقون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فان كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يدور الباس والقوم المجرمين سيقول الذين اشركوا لو شاء الله ما اشركنا ولا اباؤنا ولا حرمنا من شيء كذلك كذب الذين قالوا حتى ذاقوا باسنا قل هل عندكم من العلم فتخرجون لنا ان تتبعون الا زلنا من عند الله تخرجون قل بل الله الحجة البالغة ولو شاء لهديناكم اجمعين قل هلم شهداءكم الذين يشهدون ان الله حرم هذا فان شهدوا فلا تشهد معكم ولا تتبع اهواء الذين كذبوا بآياتنا الذين لا يؤمنون بالآخرة بربهم يعدلون قل تعالوا اتلوا ما حرم ربكم عليكم لا تشركوا به شيئا من والدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم إملاق نحن نرزقكم إياكم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلك مستغفر لعلكم تعقلون الله أكبر. سمع الله لمن حمده الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولا تقربوا مع اليتيم الا بالتي هي احسن حتى يبلغ اشده وابلغ الى الميزان بالقسط ولا نكلف نفسا الا وسعها ولا تقربوا مع اليتيم الا بالتي هي احسن حتى يبلغ اشده وابلغ الى الميزان بالقسط ولا نكلف نفسا الا وسعها لا تدار والد ولا فرد من ولد ولا رسول الله فان هذا سنه ثلاث من تسعه فلا جناح عليهما فان انتم تستطيعون ولا فلا جناح عليكم ذات الانتماء بالمعروف اتقوا الله وعلموا من الله ما تعملون ومن الله ما تعملون يا اهل الكتاب لا تنزلوا حقا لا تكتموا حقا تعلمون وقال تعالى من الذي انزل الذين امنوا جحنم وكل اهل من يرجعون فلا تمنوا الا لما تبيتين كل ان حدث الله تعالى السماوات والارض من تركم كل ان فضل يؤتي بالله ان يؤتي بالله من يشاء الله واسع عليه الله اكبر. سمع الله لمن حمده الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هل ينظرون الا ان تعطي الملائكه من ياتي بعض ايات ربك يوم ياتي بعض ايات ربك لا ينفع نفس الايمان ولم تكن امنت من قبل وقد اتيتها خيرا فلتدرون انا وتدرون ان الذين فرقوا دينهم وكانوا شيئا وان الذين فرقوا دينهم وكانوا شيئا لست منهم من شيء انما امر الله ثم انهم بما كانوا يفعلون ما جاء بالاحسن فلو اشبه مثال ومن جاء بالسيئه فلا يزال الا مثله لا يظلمون بالذين هدانا بلا صراط مستقيم لنقل من الذي يفاح بما وما كانوا مشركين فان صلاتي ونسقي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له بذلك امرت وانا المسلمين ولا اخر الا هو غير ربهم ورب كل شيء لا تكسب كل نفس الا عليها فلا تزر فاصله وزر اخرى ثم اليكم مرجعكم ما كنتم تعملون ومن قال فوق عبادي فيرسلون محمدا حتى اذا جاءت الموت رسلنا اولئك فاتتون الله اكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الف لام ميم صاد كتاب انزل اليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنزل به ذكرى المؤمنين اتبعوا ما انزل اليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه اولياء قليلا ما تذكرون وكم من قريب اهلكنا وجاء باسنا بياتا قائلون فما كان دعواهم اذا جاء الا ان قالوا الا ان قالوا انا كنا ظالمين فلنسالن المرسلين فلنسالن المرسلين فلا نرسلن عليهم بعلم وما كنا غائبين فالبدر يومئذ الحق وما تخذ موازين فاولئك هم المفلحون وما خفض موازين فاولئك الذين خسروا انفسهم بما كانوا بآياتنا يجحدون فلقد مكنا في الارض وجعلنا لهم فيها معايش قليلا ما تشكرون فلقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكه اسجدوا لآدم فسجدوا الا فسجدوا لابليس لم يكونوا ساجدين الله اكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قال ما منعك الا تسجد اذا مرضت قال انا خير منه خلقتني من نار وخلقت من دين قال فحفظ منها فما يكون لك ان تستكبر فيها فقل انك من الساخرين قال انزلني لا يبعثون قال انك من المنذرين قال فبها اغويتني لأعبدن لهم صراط المستقيم ثم لآتين من بين ايديهم عن ايمانهم عن شمالهم ولا تجد اكثرهم شاكرين قال اخرج منها مذموما مدحورا لمن تبعك من العمل عنا جعلنا من الجنه اجمعين فيا تسكن أتوزد الجنة وكلا من على قد حيث شئت ولا تقرب هذه الشجرة فتكون من الظالمين فوسوس لهم الشيطان ليبدي لهما ما هو جعلهم من سوآتهم وقال ما نهاكم ربكم عن هذه الشجرة إلا أن تكونوا ملائكة وتكونوا من الخالدين وقاسمهما إني لكم وأنا من الناصحين فدلاهم بغرور فلما ذاق الشجرة فدلهما سوآتهم وتبقى يكسبان عليهم من ورق الجنة فناداهم ربهم أن ألم أنهاكم عن تلك الشجرة وأقول لكم إن الشيطان لكم عدو مبين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين قال احمدوا بعد كل بعد العدو ولكل عدو مستقر متاع للحين قال فيها تحجن وفيها تموتون منها تخرجون قال يا بني آدم قد أنزلنا لباس سواتكم ونساء ولباس التقوى ذلك خير ذلك من عند الله لعلهم يذكرون يا بني آدم لا يفتنكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباس الجود سواتهما قال ما سواتهما إنه يراكم وقبيل من حيث لا يرونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها ولأن الله يأمر بالفحشاء تقولون ما لا تعلمون والأمر بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوا مخلصين له الدين أما بدأهم تعودون فريق حتى وفريق حق الضلالة إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والجلال سبحان الملك الحي الذي لا ينال ولا يمسك القدوس ربنا ورب الملائكة والروح قائما يا مجيد يا مجيد يا مجيد برحمتك يا أرحم الراحمين ذكر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر
الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
कल से हैं जी कल से दूसरे हफ्ते जाएंगे। तो अब आप कहाँ जाएंगे?